السؤال الأول عن مصحف فاطمة الزهراء عليها السلام. سماحة الشيخ دائما على قنواتكم تقولون ان الشيعة عندهم كتاب ثاني اسمه يعني هو كتاب القرآن، هو قرآن فاطمة، وقد اخفاه الامام المهدي، اخفاه الامام علي ولم يظهر الا عند الامام المهدي. احنا ما قلنا يعني يعني مع احترام لحضرتكم انتم ما تعرفون باللغة العربية. المصحف تفضلي. الصوت راح. عليه السلام عندما قال ليس من قرآنكم شيء، يعني هو ليس بقرآن. انتم ليش تدلسون على الناس تقولون هم عندهم قرآن ثاني؟ احنا ما عندنا قرآن ثاني، هو مصحف يعني كتاب. بس انتم تدلسون على الناس تقولون الشيعة عندهم قرآن اسمه قرآن فاطمة، عندما الإمام جعفر الصادق عليه السلام قال ليس من قرآنكم شيء، يعني هو ليس بقرآن، هو كتاب مصحف، يعني طلع باللغة العربية مصحف يعني كتاب، مو يعني قرآن. احنا ما قلنا قرآن فاطمة، قلنا مصحف فاطمة. المهم السؤال الثاني، أريد أسأل الشيخ يجاوبني فقط بكلمة أما الإمام علي عليه السلام لو أبو بكر الصديق، من أولى بالرسول من أولى بالمؤمنين من أنفسهم بعد رسول الله؟ من أولى بالمؤمنين من أنفسهم بعد رسول الله؟ جاوبي أما علي ولا أبو بكر، لا تقولي الولاية بمعنى المحبة، بس تقول لا لو الإمام علي لو أبو بكر الصديق. السؤال الثالث، سماحة الشيخ البارحة كنت أشاهد برنامج للشيخ العرعور يقول أي شخص يسب سيدنا علي هو فاجر، هو فاسق، هو يقول مرة ثانية عفوا عيدي. البارحة كنت أشاهد برنامج للشيخ العرعور، حتى حاولت اتصل به ما حصلت. قال أي شخص يسب سيدنا علي بن أبي طالب هو فاجر، هو فاسق، وحتى ربما يكون كافر، لأن هذا الشيء نبي يصير. أتمنى أنت زين من كتبكم يعني موجود ثابت إنه معاوية بن أبو سفيان كان يسب علي بن أبي طالب، فما تقول بهذا الشيء. يعني تتصل ببرنامج بس ما حصلت، أتمنى أنت جاوبني. شكرا. طيب بالنسبة للأخت مروة تقول مصحف فاطمة ليس قرآنا، لا هذا الكلام غير صحيح، بل هو قرآن عندهم. و هذا كلام اللي نقلناه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. أنا كنت مجهزة أي نعم. ترى تبقى معنا قرابة لا تعطونا تمدون لنا في الوقت. نعم أي نعم، أن مصحف فاطمة عبارة عن أمثال وحكم ومواعظ. نقول هذا كلام غير صحيح، وذكرنا لك بارك الله فيك أنه في الكافي في الجزء الثامن صفحة 49 إن الوحي أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سأل سائل بعذاب واقع للكافرين بولاية علي ليس له دافع. قال أبو بصير جعلت فداك إنا لا نقرأ هكذا. قال الصادق هكذا والله نزل بها جبريل على محمد، وهكذا والله هو مثبت في مصحف فاطمة. فنحن ما نكذب عليكم، لكن علماءكم يكذبون عليكم عندما يقول مصحف فاطمة ليس بقرآن. وهو أصلا أنا أعطيك باختصار، يعني لا يوجد شيء اسمه مصحف فاطمة. مصحف فاطمة كذبة كبيرة، مصحف فاطمة كذبة كبيرة كذبوا بها عليكم وقالوا يوجد مصحف فاطمة. لا يوجد مصحف فاطمة، أنا أعلم يقينه لا يوجد مصحف فاطمة، لكن أنتم تعتقدون وجود مصحف فاطمة. أنتم تعتقدون أن مصحف فاطمة يعادل القرآن 3 مرات، وأن القرآن موجود هو الثلث ومصحف فاطمة 3. هذه عقيدتكم، أن مصحف فاطمة 17,000 آية. هذه عقيدة الشيعة وليس عقيدتنا نحن. ولكن لا يوجد مصحف فاطمة ولا يوجد عند المنتظر شيء، أصلا لا يوجد منتظر حتى يوجد عنده كتاب. هذا ما يكذبون به عليهم. ولكن هذا يقال في الحوزات مصحف فاطمة والمنتظر سيخرج به. وذاك تجدين علماءكم لا يحسنون القرآن، وأخوك الآن اتصل من القرآن يقرأ من المصحف لا يحسن القراءة. عفوا هو قال أقرأ من حفظي، قال أقرأ من حفظي. لا تحسنون قراءة القرآن، مراجعكم لا يحسنون قراءة القرآن. بعض علمائهم والله يقول والله مراجع عندنا لا يحسنون القرآن. الخوئي الخامنئي في كتاب الحوزات يتكلم فيه يقول يصل مرحلة الاجتهاد وهو لا يقرأ القرآن قراءة صحيحة فضلا عن حفظه. ادخلي يوتيوب ضعي أئمة الشيعة يقرؤون القرآن كيف يقرؤون، مهزلة، لا يحسنون قراءة القرآن. عالم كبير فيهم يقرأ الحمد لله رب ما تطنز لأنه أعجمي،
ليس لأنه أعجمي. أعاجم والله أعاجم يقرؤون القرآن قراءة صحيحة، من أندونيسيا، من طاجكستان، من أفريقيا، من الصين، من أمريكا، من أستراليا، من البرازيل، أعاجم من إيران، أعاجم أهل السنة يقرؤون القرآن قراءة صحيحة، لا شأن له القرآن باللسان، لكن هؤلاء مراجع لا يحسنون قراءة القرآن. ادخل على محمد الصدر كيف يقرأ القرآن، مرجع شيعي كيف يقرأ القرآن، مراجع كبيرة عندكم لا يحسنون قراءة القرآن. أي عناية بالقرآن هذه؟ لا عناية لهم بالقرآن الكريم. تقول من أولى الناس من أنفسهم بعد رسول الله؟ المؤمنون بعضهم أولياء بعض. المؤمن بعض، ما في واحد أولى بالمؤمن من أنفسهم بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل كل مؤمن ولي كل مؤمن. وأما من قضية الخلافة أبو بكر أولى بالخلافة، وعلي أولى من الذين جاءوا بعده رضي الله عنهم أجمعين. تقول من يسب عليا يقول الشيخ عرعور فهو فاجر. معاوية كان يسب عليا، أثبتي لي مرة واحدة أن معاوية يسب عليا. لم يثبت أبدا أن معاوية يسب عليا، مع أنه يوجد في نهج البلاغة أن عليا سب الصحابة رضي الله عنهم، ونهج البلاغة كذب على علي رضي الله عنه، نزه عليا عن ذلك. وعلي يقول لا تكونوا سبابين، لا تكونوا شتامين، فهذا كذب على علي. أما الآية ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول، هذا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما، هذا في حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ليس القبر وليس القبر، وهذا ما دخل هذا بهذا. يقول يا علي مع أن الله يقسم بغيره. الله قال يا علي، الله سبحانه قال ادعوني، قال ادعوا ربكم يدعوننا رغبا ورهبا إن الذين يستكبرون عن عبادته سيدخلون جهنم داخرين له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. الله سبحانه وتعالى يقول ادعوني، كيف تدعون غيره؟ كيف تقولون يا علي؟ سبحان الله. هل علي كان يقول يا محمد؟ هل حسن كان يقول يا علي بعد وفاته؟ ألا تتقون الله؟ ألا تعبدون الله سبحانه وتعالى؟ الله يخلق، الله يعطي، الله يرزق، الله يحيي، الله يميت، ليش تقولون يا علي؟ قولوا يا الله. ما نريد منكم نحن شيئا، نريد أن نرشدكم إلى الجادة. أيهما أولى، أن تقولي يا علي أو أن تقولي يا الله؟ أن تقول يا علي أو تقول يا الله؟ سبحان الله. فهذا لا يجوز أصلا دعاء غير الله تبارك وتعالى. يقول يقضي الحوائج بإذن الله. إذا كانت القضية يقضي الحوائج، كلنا نقضي الحوائج بإذن الله سبحانه وتعالى. علي رضي الله عنه الآن مشغول عنكم، علي منعم في قبره مشغول عنكم، والله لا يدري عنكم، وإنما هو في نعيم مقيم في قبره رضي الله عنه. فقضية أنه تروحوا زين، قلت يا علي يقضي حوائجكم، يقضي حوائج من؟ 10 بالكويت يقولون يا علي، و50 بالبحرين يقولون يا علي، و1000 في السعودية يقولون يا علي، و17,000 في العراق يقولون يا علي، و50 مليون بإيران يقولون يا علي، وبلبنان وبكازاخستان كلهم يقولون يا علي. اسمعهم كلهم بوقت واحد ولا يصفون دور يعني؟ يلا انتهى دورك، يلا نتكلم. علي بزمنه رضي الله عنه ما يقدر يكلم اثنين مع بعض بحياته. علي بن أبي طالب لما يتكلمون اثنين يقول واحد بحياته رضي الله عنه. الله وحده سبحانه وتعالى الذي يسمع الخلائق كلهم في وقت واحد جل وعلا. علي في زمنه في حياته لما يجون اثنين يتكلمون يقول لهم واحد، ما اقدر اسمع اثنين. علي في زمنه لما يكون في المدينة ما يسمع اللي بالكوفة، ولا يسمع اللي بمصر، ولا يسمع اللي بالشام، ولا يسمع جارش يقول، يسمع اللي يجي ويواجهه يكلمه. الحين بإيران يقول يا علي، علي بالعراق يسمعه، وبالكويت علي بالعراق يسمعه، لو 20 واحد يسمع، لو يقضي حوائجهم بعد. اتقوا الله، اتقوا الله. من هو الحي الذي لا يموت؟ من هو عالم الغيب والشهادة؟ اتقوا الله. أين يذهب بكم؟ والله ثم والله ثم والله إنكم لتساقون إلى النار سوقا، يؤخذ بكم إلى نار جهنم، يرشدونكم إلى النار. الله جل وعلا في كتابه العزيز يقول ادعوني، ادعوا ربكم يدعوننا. وهؤلاء المعمون يقول لا لا لا، يا الله شرك، يا علي توحيد. يلعبون عليكم، يضحكون عليكم، يضلونكم، هم ماخذين كرت خالصينهم نار جهنم على طول، ما عندهم مشكلة هم.
ايش قال إبليس؟ ايش قال؟ ألم يقل فبعزتك لأغوينهم أجمعين؟ قال الله فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن تبعك أجمعين. الله تبارك سيدخلهم النار. جبريل قال طيب أنا داخل النار داخل، فبعزتك لأغوينهم أجمعين. ما دش بروحي. يا أيها الشيعة، رسالة محب، والله إني أحب لكم الخير وأدعوكم إلى الجنة وأحذركم من النار. والله الذي لا إله إلا هو إن هؤلاء أصحاب العمائم يجرونكم إلى النار جرا ويسوقونكم إليها كما تساق البهائم وأنتم لا تشعرون، وتتبعونهم ولا تشعرون. فاتقوا الله تبارك وتعالى. اقرأوا كتاب الله، مو مطلوب منكم أكثر من ذلك. هل تجدون في كتاب الله شيئا من هذه العقائد الباطلة؟ هل تجدون غير التوحيد وعبادة الله ودعاء الله تبارك وتعالى وتعظيم الله جل وعلا؟ هل تجدون في القرآن الكريم يا علي ولا يا عباس ولا يا فاطمة ولا يا ضلع الزهراء ولا غير ذلك؟ هل تجدون هذا في كتاب الله تبارك وتعالى؟ اتقوا الله، اتقوا الله. يعني الأمر خطير جدا، مسألة جنة ونار، جنة ونار، ليست سهلة. فأنا أربأ بكم حقيقة أن تكونوا يعني تساقون كما تساق الغنم. فلتكن لكم آراؤكم وفكركم واختياركم. الله رزقكم عقولا وأسماعا وأبصارا، فلا تكونوا كالأنعام التي لا تنتفع بسمعها ولا بصرها، بل والله إن الأنعام خير منكم إذا بقيتم على الشرك، إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل. فاتقوا الله تبارك وتعالى.